ב-30 במרץ 1976 מחו לראשונה הפלסטינים תושבי הגליל על מדיניות הפקעת האדמות שהנהיגה המדינה נגדם במסגרת התוכנית לייהוד הגליל. בהפגנות שנערכו באותו היום נהרגו 6 מפגינים מאש כוחות הביטחון. מאז מציינים הפלסטינים אזרחי ישראל את ה-30 במרץ, יום האדמה, יום לציון המאבק במדיניות הנישול והאפליה. תמונת מצב בחלוף 37 שנים בכתבה הבאה. שנת 76 חלה תפנית דרמטית במערכת היחסים המסובכת שבין המדינה למיעוט הפלסטיני בתוכה. המיעוט שעד כה עבר בשתיקה על כל ההחלטות נגדו, מרים את הראש ומכריז על שביתה כללית. أستاذ مصطفى، سنة 30/3/79 كيف كان هذا اليوم في سخنين؟ هذا لا يمكن ينسى هذا اليوم على كل إنسان عاش في هذا اليوم. لجنة الدفاع عن الأراضي أعلنت إضراب سلمي، ما أعلنت أنه بدها تعمل أي مشكلة، لكن الجيش الإسرائيلي وقوات الأمن الإسرائيلي دخلت حتى تمنع الإضراب، وكان صدمات. الجيش اللي افتعل الصدمات هاي مع الأهالي، عمل منع تجول واللي فاتح شباك وكان يقوس عليه، وكان سبب في سقوط 3 شهداء من سخنين و6 شهداء بشكل عام في عرب إسرائيل. أبوي كان بالبيت، منعوه الجيش إنه يطلع برية البيت، فهو أبا رفض إنه يخضع لهي الأوامر. نزل على الشارع. طبعاً صار بين الجيش وبين بين الشباب مواجهات، وهناك تصوب أبوي براسه واستشهد. אני הייתי בן 18 כאשר יום האדמה פרץ ב-77. השתתפתי בהפגנה בטייבה. אני זוכר עד היום, במרחק כמה עשרות ממני נורה רأفת الزهيري ונהרג, ולפני זה שמענו על מספר הרוגים גם בעראבה, גם בסכנין וגם בדיר חנא. אנשים יצאו להגן על אדמתם, על עצמם, על קיומם. גם היום, לאחר כ4 עשורים, התנהלות המדינה בנושא חלוקת משאבי הקרקעות למיעוט הפלסטיני מעלה לא מעט סימני שאלה. الموقع اللي شايفينه اليوم بجانبنا القريب، البنايات هذيك لرافائيل، هذه نقلوا كرداني، مخازن كرداني، مخازن عسكرية، بقولوا إنه ما فيها ذخيرة، إنه بس مخازن. ليش نقلوها؟ لأنه هناك بجانب موتكن بدهم يعملوا موتكن صعيرة، لأنه بدهم يتطوروا هناك من ناحية الأزواج الشابة. فموتكن بيطلع لموتكن، موتكن صعيرة. أما سخنين، سخنين صعيرة بيطلع لناش إحنا بنخلفش. زي ما أنت شايف هون كلها أراضي مصادرة. كل هذه الأراضي كانت لأهلنا، لبلدنا، أهل بلدنا. صادروها كلياتها. هون بدهم يعملوا على الجهتين، على الجنبين جدار. ومن غزة لسخنين، من غزة لسخنين، ومن غزة لسخنين، من غزة لسخنين، شعب واحد ما بيلين، شعب واحد ما بيلين. לאחר 37 שנים מציינים תושבי בית צפאפא את יום האדמה, ציון שנמנעו מלעשות אותו עד כה. הסיבה? כביש 4 שמבתר את אדמת הכפר ל4 חלקים. עכשיו תושבי בית צפאפא רוצים להעמיק את הזהות הפלסטינית שלהם, דבר שנמנעו מלעשות אותו עד כה. الزمن بيختلف من زمان لهالقيت، والعقلية كمان بتختلف، والأفكار بتختلف، والثقافة كمان بتختلف. لا شك إنه صار في عندنا نوع من التقصير، خلينا نسميها نوع من قلة الوعي أو جهل وطني للقضية. שנים של מדיניות תכנון מפלה גובות מחיר כלכלי וחברתי כבד. سخنين اليوم موجودة بالقوة، بتعيش في ضغط، في كثافة سكانية مخيفة، وهذا بقلل إمكانيات إنها تقدر تتطور. فاليوم إحنا بنروح لكرمئيل حتى نروح على مناطق تجارية، بنروح على كرمئيل حتى نلاقي أنا عارف شقفة عشب أخضر اللي نقعد عليه ونقدر نتنفس. על אף הרג 6 המפגינים והמשך מדיניות ההפקעות, יום האדמה מהווה דווקא תפנית חיובית ביחס המדינה למיעוט הפלסטיני שבתוכה. في وقتها كانت انتصار، كيف حكيت إنه طول الوقت الناس المسالمين اللي بدن السترة وصلوا نتيجة إنه لا يا عمي. فاليوم صار في عندنا اعتزاز في وطنيتنا، اعتزاز في قوميتنا. חשבו שאפשר להפקיע מ-48 אפשר להבקיע ללא חשבון. 76 הסביר למדינה לא עוד. طبعا هو كان يوم حزين بالنسبة لنا كعيلة، يعني إننا فقدنا سند ومعيل وأب. فمن ناحية ثانية بشعر بفخر واعتزاز بهذا اليوم، لأنه أبوي قدم روحه فداء للوطن. גם כיום, במרחק 37 שנים מיום האדמה, מוסטפא שומר על אופטימיות. بتصور احنا برضو هون في كعرب، كأقلية فلسطينية داخل دولة إسرائيل، راح نلاقي تعامل آخر، توجه آخر للتعامل معنا. هذا حلم نتمنى إنه بحياتنا نقدر نشوفه.